بسم الله
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. إنما نطعمكم لوجه
بما صبروا جنة وحريرا متكئين على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بالبلد ما شاء الله ما شاء الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم ألم نجعل له عينين ألم نجعل فلاقتحم العقبة وما فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ثم كان من الذين آمنوا
وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة أولئك أصحاب الميمنة صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.